اشتقت لك كثير ستي. ما تكذبي علي. لا ماني عم كذب. قصدي انت ما اشتقتي لي قد ما انا اشتقت لك، ما تحاولي معي. كيفك يا روحي؟ احسن بشوفتك. تعي فوتي قعدي هون. لا تواخذيني، البيت مانو قد المقام، بس الموجود هون بهالبيت ما ممكن ينوجد بأي مكان. سلام، راحة بال ورواق، وبنتي لاكشمي. قعدي يلا، رح اجيب لك كاسة مي. لاكشمي حولت هالمكان لبيتها واستقرت بسرعة. تفضلي. يسلموا. قولي لي ستي. شو بدك قول؟ إذا بتعتبريني ستك لكان لازم تسمعي كلمتي، صح؟ ليكي أنا ستك الحنونة، بس كمان فيني أكون متسلطة وقوية. ريشي طالع مثلك تماماً ستي، هو بيمثل إنه قوي و لا أنا آسفة ما قصدتها، مو قصدي هيك أبداً، لا ما كنت عم أحكي هالشي عنك، قصدي هو إيه ماشي، هو حفيدي وأنا بكون ستة، طبيعي كتير يكون طالع لي وبيحكي مثل حكياتي، ها؟ معقول يطلع لحدا تاني؟ بس بصراحة لما عم تنادي لي ستي هيك لحالها بس ما عجبتني، بدي أعدلها. بس يا بنتي لازم تحاولي تفهمي، حفيدي ريشي بحبك كتير وبيعشقك، ترك كل شي كرمالك، حتى إنه ترك بيته وترك أمه من شانك. ليش؟ لأنه أنت عالمه وكل حياته يا بنتي، بحبك كتير وما بده حدا غيرك بحياته، بده يتزوجك أنت يا لاكشمي. ليكي في مرحلة جديدة وحلوة من الحياة المشتركة ناطرتكن اتنيناتكن. أعطي فرصة أخيرة للحياة، لبداية جديدة إلكن. أنتوا الاتنين انتظرتوا كتير كرمال هالشي، طالما هلأ أنتوا مع بعض ليش ما بتتزوجوا فوراً؟ تزوجوا بسرعة يا بنتي. لاكشمي حتى إذا بتختلفي معي بس كلنا بنعرف قديش بتحبيه لريشي وما فيكي بلا. ليكي أنا بس بدي إياكي تحسي بحبه، بدي إياكي تعرفي قديش بحبك، مستعد يعمل أي شي من شانك. تزوجوا يا بنتي بأسرع وقت ممكن، تزوجوا وفرحونا فيكن. ستي. بنتي أنا تمسكي فيكي ورغبة أبوكي وحب ريشي، كل هادي بيثبت شي واحد بس ما بيخفى على أي حدا، إنه تصيروا أنتي وريشي شخص واحد. لهيك لازم تتوحدوا وتتزوجوا.